بما انه الاغلبية ديال التسريبات كتاكد بانه ال couple ديال طنجه غادي يتقصاو في ال prime الجاي اللي هو ال prime الخامس من لاله العروسه. وقال لك ايضا يعني غادي يبقاو فينا بزاف، حيت شي كوبلات غيديروا عليهم التحالف يعني باش يطيحوهم، وقال لك غادي يبقاو فينا بزاف وغادي نتعاطفوا مع برنسيسه وكذا. وهذا هو الصراحة انا نقول لكم من الوجهة ديال النظر ديالي اللي نقدروا نتعاطفوا معاهم هو عماد الام ديالو. وهذا الشيء علاش يعني غير باش تعاودوا تفكروا الوجه الحقيقي ديال برنسيسة. المهم في برنامج لاله العروسة ما عمرهم كتبوا بحال هاد الرسالة. قال لك هاد الفيديو هذا هو فاش برنسيسة ضربات راجلها عماد. قال لك هذا الفيديو يحتوي على بعض المشاهد الحساسة والتي قد لا تناسب جميع المشاهدين. نحن كمشرفين على حلقات دار العرسان نستنكرها ونشجبها كليا، كما نحث الأزواج على حل خلافاتهم بالتفاهم والحوار. هما راه ما دخلوش في هاد البرنامج، ما دخلش في هاد الشيء حيتاش كان بين الراجل ومراته. يعني مثلا كون الضرب كان بين couple و couple فراه غيكونوا عقوبات، ولكن حيتاش كان غير بين الراجل ومراته. المهم بغيت غير نذكركم شوية بالحقيقة ديال برنسيسه بالنسبة للناس اللي كيتعاطفوا معها بزاف. شي واحد طفيناها وطفاها، خصك توصل الفكرة بطريقة مزيونه باش بنادم كيفهم. بدل حويجه تاع صافي، ماشي مشكل، مشي. المهم ها هو عماد الصراحة ما قبلش بالظلم يعني، وحاجه normale هادي ما قبلش بالظلم، ولكن هي راه عندها عقلية ديكتاتوريه بشكل كبير بزاف. المشعول ملي قلت لهم ما تشعلوش. شوفي. خصهم يسمعوا الهضرة وما يسمعوش. حاجة استشروه مع صافي غير عطاوها تسير الدار صافي ولات فرعون. يعني راه ما كي بطبيعة الحال اي واحد عطاوه يسير الدار فراه تصرف بطريقة يعني فيها شوية الانانية ولكن الطريقة باش تصرفات هي راه stage الوحش، راه فرعون صافي. او انت غوتي. ولا هو ما طفاوهاش دابا. عبلاتي انا ملي كان الوالد مول الدار، عبلاتي انا نهضر ما كذبانيش. ما طفاوهاش في ملي كان الأول. الوالد مول الدار عبلاتي. ضحى شنو عاد تتفرج؟ شنو عاد تقول ما عندكم ما تتفرج؟ واخا شنو عاد تقول ما عندكم ما تتفرج؟ والله تا بزاف، ترى بزاف. والمشكلة راه السيمانة كاملة بقات مدايره بحال هكا وما اعتذراتش ليه حتى الاعتذار. يعني الاعتذار رفضات انها تعتذر، وهي اللي كانت كتقول ليه ان ما غاديش تسامحو، مع العلم انها هي اللي كانت غالطه في البداية، وهو غير دافع عن الحق، ولكن فاش دافع عن الحق ضرباتو وقالت لك ضربتو على مصلحته. ضحى. اجي واحد الدقيقة عندي هنا. التلفازه راه كنا كنشعلوها معروفة كتشعل. حياتي الله يهديك، الله يهديك حياتي، الله يهديك. استشر الحاجة ما ديالك. حقهمش يتفرجوا. ايه قالوها لنا جي اجي عنده. يجلسوا، اسمعني يجلسوا اسمعني. يرتاحوا. يرتاحوا. ماشي يتفرجوا. عاد شي عنده ياسين ولا نورا. قلت انا وغا دابا عاد شو. وسقسيتهم انا، وسقسيتهم انا. يلا شوف فين ضرباتو دابا، شوف فين ضرباتو. يلا ضرباتو في هذيك البلاصة راه خايبة بزاف، وراه اصلا راه قالك شي الناس اللي كيسكنوا من حداهم قال لك راه اصلا ديما كيشوفوها انها كتضربو يعني في البلاصة فين ساكنين. هادي راها مصيبة كبيرة بزاف، فراه هاد ال niveau هذا اللي واصل عليه راه ما يمكنش. واللي خايب فيها ايضا، انا شوف انا كنبغي ان الواحد يجيك face، ما يبقاش يدير هاد التلاعبات هادي. مرة كدير الوجه ديال البراءة وانا قلبي بياض وانا دريويشه وانا اميره وانا هذا، وفي وجه اخر كتبين اللفعه ديال اللفعه والوجه ديال شاطماطه، يعني تضرب راجله بحال هكا. انا سقسيت صافي، ما تبقاش تزيد معايا الهضرة. مشكلة ناقصه. بزاف والله يسب. مرة نهائية. مرة نهائية. سالات وما صافي. تهضرش معايا. ما نهضرش معاك. صافي ما تهضرش معايا. يلا صافي نهائياً. سالات. صافي، مشي عندهم ما جلس نأذيكش. معاهم. جلس ما معاهم. نجلسش معاهم. صافي ما تهضرش معايا. يلا بعدي مني صافي وانا ما تهضرش ما نأذيكش، معايا، بعدي نهضر عليك مني. الطون صافي وهذا تينا الموضوع. واعرة وكنصفق لك صافي. وما تهضرش معايا. وصافي بعد. يلا هانتوما شوفوا معانا راه في التاريخ ديال هذا البرنامج، في التاريخ ديالو منين بدا ما عمرو وقع بحال هكا، ومع ذلك يعني كتشوف انه غير داز هاد، يعني بطبيعة الحال منين كلشي الله تفرجوا في هاد الحلقات كلشي ناض ضدها، ولكن منين تفرجوا في ال prime وشافوا هذيك البراءة ديالها وهذيك الضحكة وهذا كلشي ولا كيشجع فيها عاوتاني، وراه هذه هي المشكلة الكبيرة. ولكن بالنسبة للمشجعين فراه يعني شوف، انا متاكد 100% ولو ان هذيك الاخبار تكون يعني غلطه ديال اللي كيقولوا انهم يخرجوا في ال prime الخامس، فراه كنأكد لكم بانهم ما غاديش يديو هذا، ما غاديش يربحوا. راه ما يمكنش لك تربح المانيا، هما couple طنجه ما يمكنش ليه يربح المانيا ولا الداخله. وراه قال لك اصلا التسريبات كتقول ان في ال prime النهائي غادي يكون couple المانيا و couple الدار البيضاء و couple الداخله، مع العلم ان ديك ضحى ديال couple الداخلة غادي تتعرض للاصابه. اعمل شي غلط خويا عافاك. هيدا انا بديت معاهم هيدا لا في الأول. جيتي عنده ممنوع التلفازه، ما لا. تفرجتي. لا، ماشي هيدا، قلت لهم انا ممنوع التلفازه، صافي ممنوع التلفازه. ماشي اي واحد، واحد جالس كيغسل القشوع، واحد جالس كيعدل اش كيقصدوا بهاد القشوع؟ المواعن. هادي. شنو؟ ها امين مشى وسمح في الطياب ومشى. لا، هذا هو هذاك الطياب ديالو. هذاك بان لك شي واحد مقابل ولا تحرق دابا؟ وتحرق. ها هذاك واخا يتحرق. ولكن طيب. وهذا l'étage ديالو كتمشي انت كتشوفي ليه. هذا واش كتشوفي عندنا ليه. كيتفرج. شتي هي دابا يعني برنسيسة العقلية اللي عندها. مثلا نعطيكم مثال، بحال مثلا كيكون بعض الرجال، هذا بالخصوص كيكون بعض الرجال هذوك القدام، الرجالة فهمتي ديال بحال هاد النوع ديال الرجال اصلا بداو كينقارضوا وما بقاوش بزاف. يعني الراجل فاش كيدخل للدار ما تقدر لا تضحك، لا دير حتى شي حاجه. يعني بغيتي تشعل التلفاز خصك تمشي تشاور معاه، بغيتي تشعل الضو خصك تشاور معاه، اي حاجة فهمتي، اي حاجة بغيتي ديرها خصك تقول ليه عافاك واش نقدر نديرها، عافاك واش نقدر نديرها. وإلا ما تشاورتيش معاك فراك غادي تاكل واحد السلخه. ماشي. انا غلط، سمحي لي، صافي مشي ليه. شوف البدره واش كدور. دابا راه هذا هو المشكل اللي كيدير عماد. شوف دابا هي واخا انها كتكون غالطه وكتضربو، هو كيقول لها انا غلط سمحي لي. يعني راه حتى في هاد المشكل هذا حتى عماد عنده دور فيه الصراحة، مع العلم انه راه دريويش وظريف وكل شيء يتعاطف معاه ويتيم ومظلوم وكذا وهذا، ولكن بالنسبة ليه هو كشخص يعني مسكين ما ترباش وما عرفش مسكين كيفاش يتصرف، وهذه مشكلة كبيرة بزاف. يعني راه في حياتهم كاملة غادي يبقاو بحال هكا. هذا اش كيتسمى؟ هذا كيتسمى ضعف الشخصية. هنا كل واحد مشي يدير غلط على الخدمة امين. ديالو، كل واحد ويلي يعمل الخدمة ديالو. وحدي وانا الراجل عندي ما كيسمعش الهضرة. نقول اعوذ بالله من الشيطان كل الرجيم. واحد يعمل. يلا شوف، انا الراجل ديالي ما كيسمعش الهضرة. يلا شوف، والله حتى فرق كبير. وبالمناسبة ها انتم تشوفوا حاجة مختلفة العكس. دابا ها انت شوفوا، هي برينسيسه ضربات راجلها. دابا واش برينسيسه مثلا تقدر مثلا لا الراجل ديالها تلوات ليه رجليه تبدا تلوي لي دير ليه رجلي بحال هكا؟ انا نقول لكم لا، ما ديرش ليه بحال هكا. ها هي مرتو ضحى شوف كي كدير ليه رجليه. واش مثلا عماد حتى هو برينسيسه دير ليه بحال هكا رجليه؟ بطبيعة الحال لا لا لا. تشدينا حبيبتي باش ما غنشرح وانا ما كتفهمش تشرح انا حياتي. هيدا. والله ما أنا ماشي كتفهم. حياتك، انا هيدا. صافي ما كتفهمش تشرح. وا صاحبي واش تا كضرباتك وكتقول لها حياتي؟ راه هنا شوف، راه هنا الاخوان فين كيبان الوجه الحقيقي ديال الانسان. انا نعطيكم مثال اخر، المثال في السياسيين. السياسيين كاينين بزاف ديال السياسيين فاش كيكونوا مثلا في المعارضة كيبداو كينتقدوا الحكومة وكيقولوا الحكومة فاشلة وحنا فاش غننجحوا وغنديروا وغنديروا وغنديروا. انت فاش كتصوت على هادوك اللي في المعارضة، حيتاش هما كيتكلموا بالكلام ديال الناس ديال الشعب، انت كتصوت عليهم كتنجح هذيك الحكومة. يعني هادو اللي كانوا في المعارضة كينجحوا كيولوا في الحكومة، انت لا صوتي عليهم باش ينجحوا ويلبيو المتطلبات ديال الشعب. ولكن انت كتصدم غير كياخذوا الحكم كيقلبوا عليك وجههم. يعني ما يمكنش لك تحكم على الواحد حتى تشوف اش دار في الفترة ديال القوة ديالو. راه هنا فين كتكون الحقيقة. اما في الفترة ديال الضعف راه ما يمكنش لك تحكم على الواحد. كانوا كيتفرجوا شي حاجة نخليها. عماد هاي نمشيو لل chambre كاملين. هاي انا دايز لل chambre. دابا ال télécommande في يدك وانت شاعله طفيه. خليها في بزاف بزاف، يعني انحطاط كبير في الاخلاق مهما يكن. مع العلم ان الناس يعني بعد ما تفرجوا في ال prime يعني نساو هادشي. ورا لاحظت ان المشاهدات يعني فاش على هاد دار العرسان وهادشي ما كتبقاش دائمة، يعني غير كدوز فترة قليله يعني الناس كيتفرجوا في الحلقات القادمين، ما كيبقاوش كيرجعوا لهادشي اللي فات. هذا الشيء انا مخبارك. ما تبقاش تهضري معايا. حيت ما تبقاش تهضري معايا. انا اليوم حسبت راسي في حال. اجي. ما واخا. تبقاش واخا. تهضري معايا. اسمعني. انا كنسمعك. انا ضيفه عندك، انا في دارك. لا، دارنا انا كاملين ضيف هادي. لا، انا في دارك ضيفه ودارهم عندك. انا كاملين. مول الدار، انا مولات الدار. وانت مولات الداريه، ولكن ويلي. قوانين. وانا مولات الدار، كاينه قوانين. اي شنو هما قوانين؟ القوانين؟ هما الا جاو عندك ضياف اييه. ما بغاو يقولولكش. يتفرجوا في التلفازه، عن يتفرجوا. وبغاو يتفرجوا، انت يتفرجوا. ياك؟ اييه. خصهم يجيو يسقسوني، يقولوا لي واش نتفرج. غلطوا، هما ما عارفينش. صافي، يعني غيجيو عندك الضياف، يعني ضروري اي حاجة غيبغيو يديروها، اي حاجة خصهم يتشاوروا معاك. والو مثلا شي واحد من جا عندكم شي ضياف ومشى خدم التلفازه وانت شتيه، غتمشي تغوت عليه وغطفي ليه التلفازه وتجري عليه. يعني هذه هي الضيافة وهذا هو الكرم ديال المغاربه، هادشي اللي رباونا عليه والدينا. مشي قولها لهم شويه. لا، قلت لهم شويه. دابا انت ما تيقشي بيا بلي انا قلت لهم شويه. لا، ثقت فيك، انا ما شفتكش، شفتك جالسة تغوتي، صافي. اخبارك تينا. ها يا شتي، ها هما حيدوا الصوت، يعني تكون عيراتو في ديك اللحظه. يلا شوف شوف الاخلاق. ماشي واحد، انا لا. درت الحق. دابا برافو، صافي، انا ما تهضرش معايا، صافي. صافي. شوفوا الاخلاق، راه هنا فين كتبان الاخلاق الاخوان، راه هنا فين كتبان الاخلاق. ها هو يعني انتم كتشوفوا، ها هو مشات كطيب وها هو مشات معاه، يعني كيعاونها في الخدمة ديالو. والصراحة كان عنده واحد الحماس كبير لديك الخدمه، ولكن ها انتم شوفوا دابا اش غتعاود دير ليه عاوتاني. وخلي داك الشيء هكاك. نزل هاد الشيء هذا ديال مولاتو. راه كتبقى تضربي وبعدي مني راه. يلا يلا، ها هو مشى مسكين كيخدم، يعني كيعاونها، وشوف هي اش بدات كدير. يعني هذه هي المرة الثالثه، حنا غنبداو نحسبوا دابا شحال من مرة ضرباتو. كانت ضرباتو الضربة الخايبة الاولى، ثم الضربة الثانيه، وها هي الثالثه. تعصبيني، انا نعمل شي دراما، بعد مني، ماشي شغلك. انا بغيت نطيبهم، الاخرين ما جاوش. ها هي الضربة الرابعه، ها هي الضربة الرابعه. يعني تخيل معايا دابا، نقدر نقول كانت نقول 95% من اي راجل غضربوا مراته بحال هكا غادي يهز يديه حتى للسما وينزل عليها حتى طيح تبوس الارض. راه هذا هو المنطق، راه حيتاش هي اللي بدات. حنا راه بطبيعة الحال راه الراجل راه حتى هو ما خصوش يضرب مرته، ولكن الا ضرباتك فراه راه خصك ترد الاعتبار راسك، حيتاش لكل شيء حدود، النقاش والاحترام وكذا، لكل شيء حدود. وراه ديك السعديه يعني في ال prime اللي فترة هي معنات عليهم، يعني قالت لهم راه الحب كيمشي ولكن كيبقى الاحترام. لا. وخليني راجل، انا دابا. دابا المشكلة بين هاد ال couple كاين الحب ولكن ما بقاش الاحترام، والاحترام من طرف من مين ما بقاش؟ يعني الاحترام ما بقاش من طرف برنسيسة العماد، يعني راه ما كتحترموش نهائيا وما كتبغيش الرأي ديالو يكون، يعني هي كتشوف ان الحياة متمحورة عليها هي بوحدها، صافي. عيقتي، راه عيقتي. برنسيسة عاد قدام الناس. ماشي الناس. برنسيسة. الله ينعم. غتبقاي الشيطان. تضربي بعدي قدام مني. الناس ولا صاحبتي؟ بعدي مني، ماشي شغلك، ماشي شغلك. ما طيبش. ماشي شغلك. وراه هادشي الناس. حتى انا مول الدار، ماشي وملي شغلك. خصهم شي يتناقضوا على هادشي هذا. ودبر راسهم، انا عطاتني الكانه نعدل هادشي هذا، الناس بالجوع. ولكن يلا شوف شوف، والله تزاد هادشي كامل علاش؟ يعني هاد العكس كامل اللي دارت معاه حيتاش ما اتفقش معاها، يعني هي بغاتو فاش مشى شافتها يعني حاقر على ال couple ديال تارودانت، بغات انه حتى هو يخرج فيهم، ولكن هذا راه غلط، هو راه فهمتي ولد الناس وما رضاش بالحقره وما رضاش بالظلم. حنا غير في مسابقه، القلب ما بقاش، صافي، ومالكم اصاحبي؟ والعادة وهادشي هذا الناس خصهم يجيكم. وما بغاوش يجيو، نعدلو حنا ونحطو. شي دابا. لا لا لا، إذا جاو شوف شوف. قالوا لي. اجي نقول لك، شوف شوف، واش ممكن نهضر معاكم؟ ممكن نهضر؟ فهمت مع هاد السيدة هادي بغات تتسلك. المهم هاد السيدة هادي يعني بغات تسلك بيناتهم، بغات تصالح بيناتهم وما بغات تجي من حتى واحد، ولكن في هاد الحالة الصراحة خصها تجي من الحق، يعني مول الحق راه باين. صافي، انا بغيت نعمل كلشي. مشي. اقسم بالله. هي فهمتي، ها المهم هاد السيدة هذا بغات تلطف بيناتهم الأحوال، بغات تلطف الأجواء بيناتهم. في هاد يعني في هاد ال prime راه حتى واحد ما بقى حملها، يعني في هاد الحلقة هادي راه كاملين راه والو، حتى واحد فيهم ما بقى حملها الا هاد السيدة اللي بغاتها تسايس. هي راه عارفه بان هي راها معيقه، ولكن راه بغاتها تسايس بيناتهم. ف راه انا كما كنقول لكم راه هاد ال prime هو اللي كيبين الوجه الحقيقي ديال البرنسيسه، اما داكشي الاخر راه كيبقى عزواق، يعني هذيك راه دموع التماسيح. كتعرفوا دموع التماسيح؟ ها هو التمساح هادي يبكي عليك، ولكن راه فاش غادي يلقى فيك الضربة راه غادي يفدفدك. ما تعدلي معايا هي والو. انا لا اتينا، هي انا خصنا نطيب. يلا طفي ديك bouton تادي شي داكشي، يلا. يلا. اقسم بالله لا سبحان الله، انا في اخبارك ما كانش كيسحاب لي انت هيدا. قلت في بوطه يا انا. انا اصلا ما كانش كيسحاب لي انت هيدا. صافي. شو راه تصدم فيها شتي عماد، يعني تصدم فيها، يعني تكون واقيلا هادي اسوأ تصرف كانت دارتو مع واقيلا، مع العلم ان الجيران ديالهم كيقولوا بانها ما كتصرفش معاه مزيان وكتضربو، ولكن ممكن يكون هذا هو اسوأ وجه ديالها، يعني وبيناتو قدام التلفازه مع الاسف. لا لا، هو شوف. انا قبيحة. هو كل واحد كنبين القباحه ديالي. ايمان. انا بينت برنسيسه. القباحه شوف ديالي. برنسيسه، شوفي كل واحد. انا ضربته، بينت القباحه ديالي، صافي مهنيه، صافي. صافي. يلا ها انت شوفوا الطريقة كيفاش كتعامل مع الحماد ديالها، شوفوا كيفاش كتعامل، واش هادي اخلاق؟ واش هادي احترام؟ واش شي وحده بحال هادي يتعاطفوا معها الناس؟ يعني هذا هو المثال الصراحة، لا تستحق التعاطف باي شكل كان من الاشكال. ها الاخرين، يعني انا كنشوف هذاك couple مثلا، couple تاونات، حتى هما فهمتي داروا شي حوايج كيعصبوا. couple تارودانت في البداية حتى هما داروا شي حوايج كيعصبوا، ولكن لا جينا نعطيو التقييم يعني مثلا لداكشي اللي داروا خايب، فرا برينسيس راه فايتاهم باضعاف مضاعفه بالمقارنة بين داكشي اللي داروه هما، راه لا مجال للمقارنه. لا، واحد الحاجة. هما اصلا سقسوني، قالوا لي واش نمشي، صافي مشاو. انا بعدا خالتو عيشه مأكد بلي هادشي هذا خصك تمشي بالخير، ما كايناش ديك اللعيبة ديال ما بغاش يعدل عاود راسو، راه حنا هنايا. والعادة واش انا غنطيب للعباد الله ومشى؟ واحد الهضرة كتقول انا مول. طبعا بزاف، يعني هذيك خالته عيشه اللي بغات تقاد بيناتهم، ولكن راه ما يمكنش. ها هو ال couple ديال الدار البيضاء جا، ولكن كيفاش من بعد كيديروا راسهم بان راه ما عارفين والو زعما، مع العلم انهم هما راه كيشوفوا. ولكن اللي كيتصدم بزاف هو داك ال couple ديال المانيا، يعني داك الدري ديال couple المانيا هو اللي كيتصدم بزاف، هو اللي كيدير احسن رد فعل بالنسبة ليا. فهمتي la base، la base. هذاك الشيء اللي فهمت، ولكن اي la base، اي la base. فهمنا la base عبلاتي، ها la base، ها فهمنا la base. انت كتقول عبلاتي سمع، ايوا. عماد خويا ناس كراسة خويا، ممكن تدخل ممكن. وانا الشيطان هز اللي بغيتي يا ياسين، سحب لك انا من اي حاجة بغيتي. شو هذا ديال تارودات مسكين، هو جا سولي قال لي خويا عماد واش نقدر نهز الكراسة؟ صافي دابا ما اي حاجة بغاو يديروها خصهم يتشاوروا معاهم حالا. تذكر تقول انا. والله يترد الفعل ديال هذا ديال تارودات مسكين، تا هما مشاو جنب الحيط. قال لي واش نهزها؟ الصراحة ديال تارودانت يستحقوا كل التحيه، مساكن هما واخا خرجوا، يعني فاش شافوا يعني رد الفعل ديال الناس عليهم راه حتى ما بقى فيهم الحال، مع العلم ان داكشي اللي داروا راه ما يستاهلش هذاك رد الفعل كامل. علاش؟ حيت هما قالوا لها ديري طفارك وهذا وهذا. المهم هي بدات كتبكى، بدات كتبكي. اللي خايب فيها هو داك البكا، اللي انت فيك هاد الوجه هذا، اللي عندك هاد الوضعية التحول ديال فرعون اللي كتحولي الى قبيحه، علاش ما خدمتيش هذاك الوضع من البدايه؟ يعني هادشي غريب بزاف، ما يمكنش، ما يمكنش. شو ما اصلا صح. كتقال في غيبتك، والله الا كتقال في غيبتك. تفرج اخي ياسين من اللي بغيتي، انا ما كيهمنيش هادشي. شي حوايج لا قالوا لي نقدر نقولهم لك، بحق انا راه عندي هاد. ماشي هيداك. علاش تبقى مقابل اسيدي هادشي؟ سير لعب. نقابلوها باش كلشي يكون مرتاح. علاش تبقى مقابل انت هادي تبقى عساس عليا؟ والله يتحشم مسكين عماد، مسكين حشام، حشماتو، الله يتحشماتو بزاف، والله يتا بزاف. وهي باقية كدوي. المشكلة الواحد كيدير الغلط على الاقل خصو يعرف انه غلط، على الاقل لا يتوقف، ما يبقاش يدير عملية تصعيد. لا، هي بقات كتصعد كتطلع، يعني كنقصد انها كتطلع في ال niveau لاقصى درجه ممكنه. خليه هذا، حتى انا كنت عارفه مزيان، ولكن انا عندي راجل zéro. الراجل ديالها zéro، فهمتي؟ يعني عماد zéro. علاش zéro؟ حيتاش دوا على الحق، ما خصكش تدوي على الحق، يعني هذا هو المفهوم ديالها. صافي. شو هذيك الام ديالو مسكينه حشمات، والله الا حشمات مسكينه. صافي دابا هضرتي صافي. ما نهضرش، ما كنهضرش معاك انا، ما كنهضرش معاك، ما تهضرش معايا، مشي دافع على ولدك. ساره حبي شد الثلاجة ديالاش؟ صافي عماد.